السلام عليكم ومساء النور، وان شاء الله تكونوا بخير، ان شاء الله تكونوا لاباس، ان شاء الله تكونوا كامل عيتوا بخير. بسم الله ما شاء الله، بسم الله بسم الله، والصلاة والسلام على رسول الله. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. خاوتنا العزاز في كل مكان، خاوتي واخواتاتي العزاز، مرحبا بنا عندكم ومرحبا بكم عندنا. toujours كي العادة والعوايد، الجديد مع تحطيم الاسعار. خاوتنا العزاز كي العادة وشعارنا تلبسوا كاع، وكاع الشعب يلبس باطل، كاع الشعب يلبس باطل. كثروا لنا ال partage خاوتنا، بارك الله فيكم، كثروا لنا ال partage. مادامنا في بداية الفيديو خاوتنا، المحل راه مازال ما يفتحش خاوتنا، السمانة الجاية ما نعرف، parce que رانا مع السلعة ورانا قاعدين نفرزو، ورانا كما على بالكم راهي خلوطة كبيرة، ورانا نروبوزي، ورانا المهم كثروا لنا ال partage خاوتنا. المحل السمانة الجاية خاوتنا مازال ما يفتحش. خاوتنا جبنا لكم روبا تاع ولاد صغار كيما نقولوها، كاينه اللي المهم تلبس من عام حتى تقريبا 6 سنين ل6 سنين. الاسعار راهي تختلف خاوتنا، دوك نعطيكم les modèles. المهم لحقتنا سلعه الله يبارك ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. الكمية خاوتنا راهي كاينه كمية كبيرة، كاينه حوالي 10,000 قطعه، يعني الشرق الجزائري الكل يلبس باذن الله، يلبس بالصرف كالعادة، تلبسوا بالصرف خاوتي الزواوله، واللي عنده الاولاد بزاف واللي ما عندوش ربي يرزقه ان شاء الله، تلبسوا كاع. كثروا لنا ال partage خاوتنا، وكثروا لنا les commentaires، يطلع عندنا ال live 400 ولا 500 نعطيكم الاسعار. اسعار خاوتنا في متناول الجميع كي العادة والعوايد. ال quantité خاوتنا راهي بال quantité الله يبارك. الناس الكل الرقم تاع التليفون اللي في الصفحة مغلق. والله يا اختي العزيزة غير راهو في الحانوت، راهو في الحانوت، ورانا مع السلعة، ورانا قاعدين نوجدوا ونفرزوا ونجبد لكم في قش تاع الصيف، راكم على بالكم راهي خلوطه كبيرة. المهم رانا منين نوجدوا رواحنا رانا نديرو لكم à l'avance باللي وقت النهار اللي نفتحوا فيه ان شاء الله، واللي فيها خير يجيبها ربي ان شاء الله. خاوتنا كثروا لنا ال partage، نعطيكم جديد اللي لحقنا خاوتنا، لحقتنا سلعه الله يبارك ما شاء الله. خاوتنا سلعه تاع ترك كاملة، هذه خاوتنا سلعه كاملة تاع ترك، سلعه الله يبارك ما شاء الله. كثروا لنا ال partage، كثروا لنا les commentaires خاوتنا، ومرحبا بكم. دوك نعاودوا نولي كنا نعطيكم الاسعار. المهم خاوتنا راهي الله يبارك فيها trois modèles الله يبارك ما شاء الله، trois modèles تاع روبا الله يبارك تاع صيف خاوتنا، في الكتان في ال coton، روعه ما شاء الله. كيما نقولوها روعه وما شاء الله. juste كثروا لي غير ال partage خاوتي، 312 كثروا لنا ال partage، طاقيو لنا خاوتكم، طاقيو لنا صحاباتكم، خواتاتكم، فاميلتكم، جوارينكم، كاع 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 كاع. ال live قاعد يهبط. لا اله الا الله محمد رسول الله. تما ما كان نزيدو نعطيو واش كاين لهنا واش ما كانش، تما ما كان نزيدو نعطيكم الخريطة ديال لهنا، ماشي مشكل، ما في مشكلة. نعاودو نوليو منا مادام ال live هبط قبل لا يهربونا كامل، مش مشكل خاوتنا. نبداو منا ونجيو، نبداو منا ونجيو خاوتنا. عندنا هذا الموديل، عندنا هذا الموديل تلبس من 7 سنين خاوتنا، تلبس من 7 سنين. صبرونا تشوفوا، بسم الله ما شاء الله. المهم تلبس خاوتنا من 6 سنين حتى ل 11 سنة خاوتي، ل 11 سنة خاوتي ما تلبسش 11 سنة، تلبس même pas 10 سنين، هذه تلبس 10 سنين هكذا، 10 سنين 11 سنة، parce que روبا تلبس ميدي. المهم خاوتنا عندنا الموديل هذا السعر تاعها خاوتنا قداه؟ 45. بسم الله ما شاء الله. عندنا الموديل هذا اللي جبناه في رمضان خاوتنا وخلصت لنا نيويورك، هذه prix تاعها خاوتنا راهي باطل بلاش، هذه راهم كي حتى اللي يبيع فيها بالجملة ب 45 الف خاوتي، السعر تاعها راهي 37 الف كيما السعر القديم خاوتي. les couleurs خاوتنا راهي فيها تلبس من عام. تلبس من عام خاوتي حتى ل6 سنين هكذا خاوتي. هذه نيويورك، هذه les couleurs راهي فيها بزاف les couleurs خاوتي، راهي تلقاو كي تجيو المحل تلقاو خلوطه تاع الالوان هكذا خاوتنا. معليش، عندنا الموديل هذا، شوفوا الله يبارك كي دايرة هذه الروبه، شوفوا الموديل تاعها كي دايرة هنا. المهم هذو خاوتنا كامل راهم coton، راهم قطن. المهم مش مشكل، هذه خاوتنا مكتوب فيها 7 سنين، بصح ما نقول لكمش تلبس 7 سنين، تلبس 6 سنين. المهم خاوتنا يتلبس من 3 سنين، من 3 سنين حتى ل6 سنين. هم كاتبين لها 7، بصح انا نقول 6 هكذا خاوتنا. هذه دير قداه؟ هذا شوف les modèles فيها الموديل هذا، فيها ال motif هذه، ال motif هذه، les couleurs خاوتنا تلقاو فيها بزاف بزاف les motifs. هاي حتى لهنا، هاي حتى لهنا خاوتنا، هذه كامل les couleurs تاعها، les couleurs، les motifs تبدل لهنا كما نقولوها تبدل لهنا. السومه تاعها قدا خاوتي؟ هذه السعر تاعها 30000، 30000، هذا ما كان هكذا خاوتي. عندنا الموديل هذا، هذا الموديل شوفوا الله يبارك كي دايرة. هذه جاية كما نقولوها بالذرعين، ماشي décolleté، ب les manches لهنا زايدين شويه. ال motif تلقاوها هكذا هنا، تلقاوها كامل زي بعضها خاوتنا. السلعة هذه خوتنا راهي متوفرة جملة وتجزئه هكذا خوتنا. سما السعر تاع الجملة راهو كما نقولوا ينقص شوية على السعر اللي راني نقول عليه، اللي راني نقول فيه. المهم خوتنا هذه تلبس من 6 سنين حتى من عام حتى 6 سنين. هذه تلبس من عام حتى 6 سنين. les couleurs فيها les couleurs بزاف، خلوطه كبيرة تاع les couleurs خوتنا. السعر تاع هذه خوتنا راهي باطل بلاش، 25000، يعني زوج ب50، زوج ب50000. اسمعوا مليح واش قاعد نقول لكم، 25000. روبه كيما هذه الله يبارك، بسم الله ما شاء الله، السعر تاعها خوتنا 25000 prix، يعني ما تلقاوه في حتى مكان خوتنا، prix اقل سعر في الجزائر خوتنا. سومه راهي تاع ال quantité، سومه تاع الشواله، prix ما تلقاوش، prix ما تلقاوش خوتنا. هذه قلنا لكم 30000، عندنا هذه 37، عندنا هذه 45. وكي العادة والعوايد، هذا اللي جبناه العام اللي فات، الله يبارك، دار tendance، الله يبارك ما شاء الله، ربي يبارك فيكم خوتي. هذا التريكو خوتنا راهو affaire و bonne affaire. الكمية خوتي راهي كاينه quantité كبيره، الله يبارك، راهي كاينه quantité كبيره. راهو هنا كاين كيما نقولوها في الكراج، وعندي حتى لي في الحانوت، الله يبارك، تقريبا ال double تاع هذه خوتنا. يحتاج جمله، يحتاج détail خوتنا. السعر تاعو 20، بزوج ب 35، 3 ب 50. السعر خوتنا تاع الجملة في الخاص خوتي ولا في رقم اي في رقم تليفون، مرحبا بكم. تريكو يلبس من 5 سنين خوتي حتى قريب 12 سنه، 12 سنه، 10 سنين، مش عبالي taille تاعو exacte. المهم فيه les tailles خوتي. تريكو روعه وما شاء الله، يعني كيما نقولوها 3 ب 50000، 3 ب 50000. راح يسقام لخوتنا تريكو كيما هذا 16500، تريكو تاع 16500 خوتي راهو ما كانش هكذا خوتنا. الروبه الكبيرة خوتي اللي تلبس حتى ل 12 سنه، اللي بعناها ب 75000 خوتي، راهي السعر تاعها 65000. الكمية خوتي راهي كاينه كمية كبيره، الله يبارك ما شاء الله، quantité راهي كاينه quantité كبيره، الله يبارك ما شاء الله، تعم الجميع وتكفي الجميع باذن الله تعالى. الشرق الجزائري كامل يلبس، الشرق الجزائري كامل يلبس. ومازال خوتنا الكراط، الله يبارك، كاين السلعه. عندنا كاسكيطه كيما هذه solde خوتنا، كيما الكاسكيطه هذه خوتنا، اصبر لما تشوفوا، solde، السعر تاعها خوتنا 7000، 3 ب 20000. وقتها خوتنا فيها deux couleurs. كاسكيطه تاع جين، الله يبارك ما شاء الله، هذه تاع اولاد خوتنا، فيها deux couleurs، فيها كيما نقولوها في ال gris وفيها في ال bleu normalement، oui فيها في ال gris، فيها في المهم خوتنا فيها deux couleurs. السعر تاعها 7000، 3 ب 20000. هذه متوفرة منها بارا 400 حبه خوتي. مرحبا بكم، ومازال كاين جديد ان شاء الله، وانتظرونا، وكاين الخير وكاين السلعه، الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. فهمتوا خوتنا؟ كل يوم نجيب لكم جديد، كل يوم نجيب لكم جديد ان شاء الله. شوفوا الله يبارك خوتنا، بسم الله. coton خوتنا، الله يبارك، روعه، tissu تاعها الله يبارك ما شاء الله. شوفوا كي دايرة، الله يبارك، 65000 فقط، 65000. كثر خيركم خوتي، مرحبا بكم، ان شاء الله تكونوا عيتوا بخير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وتصبحوا على خير ومرحبا بكم. وكاين العادة والعوايد، كل يوم جديد مع تحطيم الاسعار باذن الله. كل يوم راهو كاين جديد خوتي، كل يوم عندنا جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قالت لك الله يبارك ما شاء الله، ربي يرزقني بطفيله ونجي نشري لها من كلش ان شاء الله يا ربي العزيز. ربي يرزق الجميع ان شاء الله خوتنا، ربي يرزق الجميع ان شاء الله. بارك الله فيكم والسلام عليكم.